ايه اللي انت عامله ده؟ ده اللي كان لازم يحصل من 20 سنة. كل ده علشاني انا؟ علشاني انا مش فاهم. عايز احس بالحب والحنان اللي عمري ما حسيتهم ولا بعيد عنك. اوعى تكون لسه بتحبني. ايه؟ خايفة من الحب؟ من الذكريات؟ الحياة مش السنين اللي كل واحد فينا عاشها، إنما اللحظات الحلوة اللي نفضل فاكرينها من الحياة دي. ذكرياتي معاكي. هقول طول عمرك رومانسي ولا اتغيرت وبقيت رومانسي؟ حاجات كتير قوي اتغيرت فيا. الا حبي ليكي، نظرتك ليا بتحسني، بتسلسل كياني، بتخليني انسان تاني. ما تتصوريش انا احتجت لصبر قد ايه عشان استحمل انك تبقي بعيد عني، وايمان قد ايه عشان اقاوم شوقي ليكي. ليه بتكلميش؟ ليه؟ ربنا خلق اللغة علشان نخفي بيها مشاعرنا، وانا مش قادره اخفي احساسي بيك ولهفتي عليك وانت بعيد عني. يا محمود كنت عايشه ومش عايشه. اول مره زرتني فيها بعد ما رجعت، من كتر انتظاري للحظه ديت بقيت عامله زي الطفله الصغيره اللي داخله امتحان صعب، مذهولة وخايفة مستنية مصيري. كان نفسي احساسي لدرجة ان الكلام وقف في لساني، كأن المقابلة دي مش قد الشوق اللي كان بيجري في دمي، مش قد اللحظة اللي كنت بستناها سنين بحالها. سنين معلى وانا شوقي ليكي كان جوايا مطر، مطر بينزل في كل الفصول. كان فين الكلام الحلو ده من زمان؟ ليه سافرت وليه رجعت؟ كأن قلوبنا دايما على سفر. جايز ظروف كانت اقوى من يومانك، لكن دلوقتي بقى احنا بقينا اقوى من كل الظروف. مش يمكن لسه الظروف اقوى منا؟ انت ليه بتقولي كده؟ انت مخبيه حاجه عليا؟ مفيش حاجه. خلينا في الجو الجميل ده. احكي لي يا محمود، احكي لي عن كل بلد زرتها. انت كل البلاد. Thank you.
made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you. And bonsoir. Bonsoir, حبيب. إيه أنت ما مراتش عند جدك يعني؟ سوري. سوري تو ستريب. لا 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 حبيبي، ما فيش أي حاجة. تعالى يوسف، تعالى. أعرفك على مدام كليو اللي اشترينا منها القصر. يوسف ابني. ازيك يا يوسف؟ وسيم زي بابا. ثانك يو. انا طلعانه من بابا. لا انا اصلي كنت ماشيه. طب اوصلي. لا خليك انت يا محمود، اشوفك بعدين. تصبح على خير. يوسف، يوسف، أنا عايز أتكلم معك. معلش يا بابا، أنا عايز أطلع نام. أوكي، أوكي. على فكرة، أنا هروح أزور ماما بكرة. طلبه